أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان غوانا عصيما يستغفون من الناس ولا يستغفون من الله وهو معهم इसको वन बाय वन के तोड़ के पढ़ لا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى كان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد वक़फ़ कर लो बच्चे, वक़फ़ कर लो बेटे। ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به पे वक़फ़ करने, फिर सुम्मा से आगे चल दें, ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا। अब यहाँ रुके, अब फ़क़द इह्तमल से फ़क़द इह्तमल बुहताना व इस्मन मुबीना। ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلك وما يضلون إلا अब भाई इसको सही पढ़ें। लहम्मत ताइफतुम मिनहुम अन युदल्लूक।
युदिल्लुक, आपने पढ़ा अन युदिल्लुक, लुक पढ़ा आपने इसको। لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك। वक़फ़ करें बेटे, यहाँ वक़फ़ कैसे करेंगे? वमा यदुर्रूनका, وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء। जी। وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل ما لم تكن تعلم ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة बेसदक़ा, ऐसी ता पे वक़फ़ करें तो ता नहीं रहती, हा साकिन बन जाती है। बेसदक़ा। لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس أو معروف फिन पढ़ना है, أو معروف أو إصلاح بين الناس أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشرك أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع خير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا